السلام عليكم. الله يسعد صباحك. كيفك حجي؟ هلا بالغالي. انتم بتعرفوا انه كان توزيع الخبز بسوريا او اللي كان يبيع خبز بسوريا كنت ممنوع، صح؟ اي والله. ايش أخوك أبو الربطة؟ عبدو. والنعم، قديش عم تبيع بلا الربطة؟ حقه. شايفك ماسك الاخ. ما هذا ما ضرير على باب ضرير. الله، عم ساعده. بتقربوا؟ هلا هو ما بيقربني شيء، بس رفقه من زمان. صح هذا الكلام؟ ايه صح. عن جد؟ ايه والله، وانا وبعتبره طالب مثل اخي الصغير او مثل انا ابني. طالب جامعه سنة ثانية. ما شاء الله. ادب عربي كمان. والله انك وحش. طيب هلا قديش عم تبيع الربطة عمو؟ قديش عم تبيع الربطة؟ 5. 5000؟ 5000. طيب كم ربطة معك؟ هي ربطه واحدة. ربطة واحدة. طيب اعطيني الربطة هي. ما معك غيرها؟ ما في غيرها. انا كيس يعني، مو كيسين. تمام. شوفوا يعني هو ربطين الربطة. هلا انا حاشتري منكم ربطة. امرك. تمام. شر. كتر الله خيرك. لا خيرك يا زلمة. هلا اول شغله انا عندي شرط عام. امرني. اول شغله رح هدول الربطات الموجودين رح تاخذهم انت. لا، رح تعطوهم للعالم عن جد بحاجة، انتم بتعرفوا اكثر مني. بس عندي شرط، اليوم بتروح على البيت. رايح على البيت. والله. بتروح على البيت. امتى تيجي تشتغل بكره؟ الله خيرك. على لا خيرك يا عمو. ميسر الله معك حبيب القلب وقويك. مين حضرتك بس؟ والله واحد من العالم. عيني روحك. على راسي وعيني. عيني روحك. ميسرة. الله معك.